الأم والطفلة الضائعة. ما يأتي مع الليل سوى الموتى، فمن ذا يرجع الغائب للأهل إذا ما سدت الظلماء دروبا أثمرت بالبيت بعد تطاول المحل. وإن الليل ترجف أكبد الأطفال من أشباحه السوداء، من الشهب اللوامح فيه، مما لاذ بالظل من الهمسات والأصداء. شعاعك مثل خيط اللابرنث يشده الحب إلى قلب ابنتي من باب داري من جراحاتي وآهاتي. مضى أزل من الأعوام، آلاف من الأقمار، والقلب يعد خوافق الأنسام، يحسب أنجم الليل، يعد حقائب الأطفال، يبكي كلما عادوا من الكتاب والحقل. ويا مصباح قلبي، يا عزائي في الملمات، منى روح ابنتي عودي إلي، فها هو الزاد وهذا الماء، جوعة هاك من لحمي طعاما. آه قطشة أنت يا أمي، فعبي من دمي ماء وعودي كلهم عاد. كأنك برسيفون تخطفتها قبضة الوحش، وكانت أمها الولها أقل بنا وأوهاما من الأم التي لم تدر أين مضيت. في نعشي على جبل بكيت ضحكت، هب الوحش أمنام. وحين تموت نار الليل، حين يعسعس الوسن على الأجفان، حين يفتش القصاص في النار ليلمح من سفينة سندباد ذوائب الصار، ويخفت صوته الوهن، يجن دمي إليك يحن، يقصرني أسم ضار. مضت عشر من السنوات، عشرة أدهر سود، مضى أزل من السنوات منذ وقفت في الباب أنادي، لا يرد علي إلا الريح في الغابي، تمزق صيحتي وتعيدها، والدرب مسدود بما تتنفس الظلماء من ثمر وأعناق. وأنت كما يذوب النور في دوامة الليل، كأنك قطرة الطل تشربها التراب. أكاد من فرق وأوصابي أسائل كل ما في الليل من شبح ومن ظلم، سائل كل ما طفلي، أبصرت ابنتي؟ أرأيتها؟ أسمعت ممشاها؟ وحين أسير في الزحمة أصغر كل وجه في خيالي، كان جفناها كغمغمة الشروق على الجداول تشرب الظلمة، وكان جبينها. وأراك في أبد من الناس موزعة، فآه لو أراك وأنت ملتمة. وأنت الآن في سحر الشباب، عصيره القاسي يغلغل في عروقك، ينهش النهدين والثغرة، وينشر حولك العطرة، فيحلم قلبك المسكين بين النور والعتمة بشيء لو تجسد كان فيه الموت والنشو. وأذكر أن هذا العالم المنكود
تملأ كأسه الشقوة وفيه الجوع والآلام، فيه الفقر والداء. أأنت فقيرة تتضرع الأجيال في عينيك، فهي فم يريد الزاد يبحث عنه والطرقات ظلماء. أحدق في وجوه السائلات، أحالها السقم ولونها الطوى، فأراك فيها أبصر الأيدي تمد، أحس أن يدي معهن تعرض زرقة البرد على الأبصار، وهي كأنهن أدارها صنم تجمد في مدى عينيه أدعية وسال دم. فأصرخ في سبيل الله، تخنق صوتي الدمعة بخيط الملح والماء، وأنت على فمي لوعه